شكرا جزيلا. دعوني أبدأ بالإعراب عن عميق امتناني إلى فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس جمهورية مصر العربية. أشكرك جزيلا سيدي الرئيس، وشكرا لدعوتي للمشاركة في هذا الحدث والجمع الرائع. أعرب عن شكري أيضا لأنني أتحدث أمام هذا الجمع المهم الذي يحوي الكثير من الشخصيات المهمة من الوزراء والسفراء ورؤساء الدول. أطلعكم على أفكاري وأعرب عن أفكاري أمام هؤلاء الشباب وكل من هم موجودون اليوم في شرم الشيخ. هذه فرصة ذهبية استثنائية نحظى بها لأن نحظى بهذا الحوار التفاعلي. إن زيارة شرم الشيخ بالنسبة لي تمثل لحظة خاصة. هذه ما أدعوها مدينة السلام. زرت شرم الشيخ في عدة مناسبات كلما سمحت لي الفرصة، ودائما ما كان شرم الشيخ تلعب دورا فاعلا في دفع عملية السلام بين إسرائيل وفلسطين. ولدي مشاعر خاصة أود أن أشاركها معكم جميعا. دعوني أبدأ بالحديث وأن أقول أنه خلال عام 2016 و17 حينما وردت لفخامتكم هذه الفكرة الرؤيوية والرائعة، كان الناس ممكن أن يقول لا، هذا الأمر لن يكون سهلا، هذه الفكرة التي أطلقها الرئيس لن يكون تحقيقها سهلا. لكن الآن ونحن في شرم الشيخ وقد عدنا مجددا سويا، ها نحن نحصد النجاح ونرى النجاح الذي حققته مبادرة سيادتكم. هذه المبادرة التي ساهمت في جمعنا جميعا في هذا الحوار التفاعلي. لماذا أنا أصر على هذا المفهوم الخاص بالحوار ما بين الأجيال؟ لأننا حينما ننظر إلى موقفنا اليوم وحالنا اليوم، فنحن نرى شبابا في الشوارع يتظاهرون، ينتقدون ويثورون. هذا جزء من مهمتهم، من مهمة الشباب. نحن صناع القرار، نحن في مناصب وننظر إلى الشاشات ونعمل في مكاتب مغلقة ولا نفهم لماذا يتظاهر هؤلاء الشباب ولماذا يعترضون. إذن هناك فجوة بين جزء الشباب من المجتمع وجزئنا. إذن رؤيتكم فخامة الرئيس هي خلق جسر لجمعنا هنا جميعا في شرم الشيخ من أجل أن تسمع أصوات الشباب وأن تسمع أصواتنا بالنسبة لهم أيضا، وهم أيضا يستفيدون من خبراتنا وما فعلناه خلال محاولاتنا للتغلب على المصاعب والظروف العصيبة التي واجهناها خلال مسيرة حياتنا. هذا ما نحتاج إليه في عالم اليوم، أن تتضافر كل عناصر المجتمع بشكل شامل. إذن نقاشنا اليوم بعد الجائحة يحوي الكثير من الدروس التي ذكرت في الجلسة الافتتاحية وذكرتموها فخامتكم. علينا أن نستفيد الدروس وأن نغير من منهجية الفكر، وهذا جزء من حدث اليوم. هناك الكثير من المؤتمرات والمنتديات التي تعقد في كل العالم، لكن في هذا المنتدى جمعتم صناع القرار من الكبار مع الشباب في محاولة لإيجاد أرضية مشتركة للفهم. كما ذكرتم في كلمتكم فخامة الرئيس أن هذه الجائحة كانت لها عواقب بالية واقتصادية وثقافية ونتائج تكنولوجية أيضا، لكن في قلبها كان هناك أيضا عواقب إنسانية.
إن الإنسانية كانت في جوهر هذه الأزمة، ولذلك كان تحالف الأمم المتحدة لتحالف الحضارات قد رصد هذا الأمر على مدى السنتين ونصف الماضية. ما رأيناه هو أن الجائحة وضعتنا في اختبار أخلاقي. في البداية كنا نتحلى بالأمل وكنا راضين تماما، لأننا كنا نرى الناس يصفقون في الشرفات وفي البلكونات ويعربون عن تضافرهم، وظننا أننا سوف نتغير. لكن بعد ذلك على الفور اكتشفنا أن هذه ليست الحقيقة. كان الجميع يشعر بالخوف ويشعر بالإقصاء والانسحاب والتهميش، وكل شخص كان معنيا بنفسه والاهتمام بنفسه ولم يكن معنيا بالمستقبل الجمعي للبشر جميعا. ورأينا ما حدث في حالة اللقاحات، وكيف أن الأمين العام أنطونيو غوتيريش كان منخرطا بشدة في شجب انعدام روح التضافر في مسألة اللقاحات، والتي لم تكن موجودة في بداية الأزمة. إذن تحالف الحضارات التابع للأمم المتحدة يحاول أن يجمع الناس جميعا لكي يتحلوا بمنظور إنساني، والشباب هم منصتنا الأساسية. تعلمون أن كما قالت الفنانة الإسبانية صباح اليوم كانت تقول لي كنت تقول لهم أنتم الحاضر، لستم فقط المستقبل وإنما الحاضر، ينبغي أن تكونوا معنا على متن هذه السفينة. هناك الكثير من التفاصيل التي عليكم أن تكونوا على دراية بها. وقال الأمين العام في أجندة إصلاح الأمم المتحدة، وكما أشرت فخامة الرئيس في خطابكم الأخير في الجمعية العامة في سبتمبر، أنك قد ذكرت أننا علينا أن نستفيد من الجيل الشاب ونجعلهم ينخرطون ويشاركون في هذا الإصلاح. أعتقد أن أحد أهم العناصر والإسهامات التي اقترحها سعادة الأمين العام هو وضع الشباب كعنصر جوهري في عملية الإصلاح. لن نتشاور معهم فقط، وإنما سوف يشاركون بمساهمة حقيقية. وفي ختام حديثي أود أن أقول أنني أعتقد أنني أرى الكثير من التحديات الرئيسية التي يشهدها العالم ويواجهها الآن. ما اتفقنا عليه وما شهدناه وما كافحناه هو التحدي المتعلق بإنقاذ الكوكب، ونحن جميعا متفقون. لكن المهمة الثانية بالنسبة لي والأهم بالنسبة لي هو أن ننقذ الإنسانية. هذا أهم بكثير، إذ يمكن أن يكون لدينا كوكب أخضر وطقس جميل وهواء نظيف، لكن علينا أن نتعلم أن نعيش معا ونحترم بعضنا بعضا، وأن ندرك أن هناك الكثير من الأديان والحضارات والثقافات التي عليها أن تتعايش وتفكر في صياغة مستقبل الإنسانية. إن لم يحدث ما الذي سيحدث عندما تنصلح البيئة؟ أمور كثيرة رائعة، لكن كيف سنعيش بينما هناك اختلافات؟ هذا يهودي وهذا مسلم وهذا مسيحي. هذا هو دور شباب اليوم، عليهم أن يفهموا ذلك، مسألة التعايش. لقد قلتم في حديثكم فخامة الرئيس في سبتمبر في نيويورك حينما تحدثتم إلى دورة الجمعية العامة الأخيرة، ذكرتم فخامتكم قلت دعونا نجمع جهودنا جميعا من أجل أن ننقذ مستقبلنا. أقتبس من حديث فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي. شكرا جزيلا لكم جميعا.